السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم احمد من قناة عراق جيمر. اليوم ويانا فيديو جديد. طبعا هذا الفيديو سلسلة Clash of Clans، الحلقة التاسعة، الحلقة التاسعة. اي طبعا اليوم ويانا تحدي المشتركين، مثل ما شفت بداية الفيديو، تحدي مال الولد تحداني بيه اهجم. طبعا قبل لا اهجم، انا جهز الجيش. قبل لا اهجم، عندي Clash of Clans مهكر، اخر اصدار، Town Hall 11، كل الاضافات بيها، والميزة اللي بيها انه هو التصميم ينحذف عند التصميم ينحفظ عندك قصدي، والمستوى يبقى مخزون عندك، مو مثل التحديثات اللي راحت انه يروح من عندك التصميم. فهذا الحلو بيه انه من تطلع من اللعبة وترجع لها عادي، يبقى نفس المستوى مالتك، ما يتراجع، ما ينزل. قبل التحديث كان ينزل المستوى. طبعا ما علينا. المهم هذا شو اسمه، اللعبة المهكره، اذا تريدوها هذا المقطع وصلوا لي 50 like، وان شاء الله انزل لكم هاي المهكره، اخر اصدار، واحل لكم كل مشاكلها ان شاء الله، وما بيها اي شيء، وان شاء الله راح تفيدكم وراح تلقون. وإذا وصلت المقطع هذا 50 like، ان شاء الله انزل لكم مقطع كامل على هاي اللعبه، واخليكم رابط تحميل اللعبة اسفل الفيديو، اللي هي اللعبة المهكره. طبعا هسه ندخل اللعبة هاي الاصلية واشوفكم التحدي اللي تحداني بيه الولد. يعني طبعا شباب اعذروني اذا اي واحد ما اختار التحدي مالته، بس يعني هو هذا التحدي انا اختاريته، تحدي عجبني وتحدي حلو الصراحة وانا اختاريته. والتحديات القادمة ان شاء الله راح اختارهن بغير ايام، فلا تزعلون، ان شاء الله اختار تحدياتكم. طبعا هسه راح ندخل للعبه. طبعا طالب مني هجم ب10 hog واثنين تنانين والباقي healer. طبعا ما ادري شلون راح ادبرها، شلون اثنين تنانين وال healer، يعني ما اعرف شلون راح ادبرها. وما طالب مني spell ات، يعني عناصر سحريه، ودعم ما قال لي تستخدم، راح استخدم بس ملوك. لازم اجيب تقريبا ما ادري 60%، ما ادري 50، ما متاكد، بس لازم اهجم على بيت نجمتين، اجيب نجمتين واهجم على بيت town hall 9، نفس ال town hall مالتي. هسه نشوف. طبعا هذا الجيش جهزته، طلع 9 healer واثنين تنانين و10. طبعا هذا الساحر نزلت لين بقى 4 مساحة جيش، ونزلت الساحر طبعا بدون دعم وبدون تعويضات، بس هذني. طبعا هسه نروح ندور لنا على خصم ونرجع، ندور لنا على خصم ونرجع لكم. okay شباب، طبعا لقينا هذا town hall 9 max تقريبا، كل شيء max عنده، الدفاعات كلهن، كل شيء. طبعا راح نهجم عليه هذا وان شاء الله نجيب النجمتين يا ربي. طبعا الاستراتيجية انه هذا الملكة وذب وراهن ال healer، بس قبل كل شيء اذب ال hog rider. ما اعرف شلون راح اهجم، يعني انا شلون، يعني هسه مثلا اذب الملك والملكة واذب ال healer ات وراهم، هيك الهجوم، ما اعرف، يعني صوته مزعج. خلنا نصي وندب التنانين، شكلنا راح نجيب العيد بهاي الهجمة. بعدين خلي يطبون جوا، هو راح يشطحون. طبعا راحوا شطحوا. تعال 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 يا الملك هنا. بس شو نسوي؟ ندب ال healer ات، شو ندب، القصد ال hog rider. shoot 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 shoot، hog rider، hog rider، يلا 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 يلا، نطت هاي للملكة. والله شكلنا هاي مخربيها الهجمة، انت هجمت على واحد max. هاي حتى النجمة ما راح اجيبها. طبعا هاي الهجمة تحشيشية، يعني شلون يعني اذب healer ات ويا التنانين ويا الملوك؟ انا ملوك ظاني ضعيف عندي، ملك 10 والملكة 5، شلون يعني، شلون رهمتوها هاي ماتن. بس ما طبوا ابوهن اصلا، 9 healer ات ان على الوالدين. هي ماتن. يلا يلا عيني يلا. انتهت الهجمة. 27% انجاز، ناقص 27 كاس، طبعا انجاز هذا. طبعا مثل ما تشوفون خسرنا بالتحدي، بس ما يخالف، ان شاء الله التحديات الجاية راح نفوز بها ان شاء الله. طبعا بنهاية المقطع، اذا تريدون انزل لكم Clash of Clans المهكره على اخر اصدار و Town Hall 11 وكل الاضافات بيها وان شاء الله حتى انترنت عادي، يعني حتى اذا انترنت عندك ضعيف او يعني شوية نص ونص، ان شاء الله تشتغل عندك. يوصل المقطع 50 like، وانا ان شاء الله بس اشوف ال 50 like مباشرة راح انزل اللعبة وانزل الفيديو عليها، وانزل شلون اذا صارت عندك مشكلة بيها شلون تحلها، لان اكو مشاكل. اذا مثلا انا صارت عندي مشكله، اذا ثبتها يقول لك التطبيق غير مثبت. ان شاء الله هاي هم راح احل هالمشكله، واي مشكلة تواجهك بيها ان شاء الله راح احل لك اياها، وفيديو كامل عليها، وشلون التهجيم وحتى الهجوم، وحتى تقدر تدخل ب clan. ان شاء الله بالفيديو الجاي. بس وصلوا له هذا المقطع 50 like، وان شاء الله انا راح انزل مقطع كامل عليها واحط لكم الرابط مالتها اسفل الفيديو. واي استفسار عندكم كتبوا لي بالتعليقات، وانا ان شاء الله راح اجاوبكم. وكل التحديات ان شاء الله، اي تحدي جاني ان شاء الله راح اسويه بالايام القادمة ان شاء الله. وها هي، بس هذا كان المقطع لهنا. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناه. كان معكم محمد من قناة عراق جيمر، مع السلامه.